خالتي دوجه، صحة عيدك مرة واحدة اخرى. يسلمك. عيدك مبارك ان شاء الله، كما قال في حياتك وفي حياة اولادك والعائلة كامل. كما قال هذاك نكبر بك خالتي دوجه، قدمي كما قال هذاك عيدي كما قال هذاك على اولادك وجيرانك. واش تقولي لهم؟ صحة عيدكم مشاهدين تاعنا كامل، وليداتي لهم صاير داير بيا.